واش تقدر الانتيليجنس ارتيفيسيال تقضي على لو نوفو كورونا فيروس اللي بدا في الصيف 2019؟ السلام عليكم، معكم امين، واليوم غنشوفوا فاش تقدر تعاون الانتيليجنس ارتيفيسيال باش نتجاوزوا ونقضيو على لا بانديمي اللي كاينه دابا اللي هي كوفيد 19. قبل ما ندوزو للانتيليجنس ارتيفيسيال خصنا ضروري نعرفوا شنو هو الفيروس وكي داير لو فونكسيونمون ديالو. الفيروس هو واحد الكائن صغير بزاف اللي كيتكون بالاساس من جوج حتى ثلاثه ديال العناصر. الاول هو الجينوم اللي فيه كنلقاو الاصول الجينيه ديال الفيروس، يعني كيفاش تصنع وكيفاش كيخدم، زائد واحد الكره اللي كتسمى لا كابسيد وكتكون دايره على الجينوم وكتحميه. وفي الغالب هاد جوج العناصر كيكونوا وسط واحد الغشاء اللي كيكون عامر بالبروتيين. نورمالمون بهاد التشكيله القليله لي فيروس ما كيقدروش يتعاودوا ويتنتجوا بوحدهم، يعني يتكاثروا. داكشي علاش كيمشيو وكيسيبليو لي سيلول ديال بنادم وديال الكائنات الاخرى باش يتكاثروا، يعني كيدخلوا للخلايا ديالنا بالمساعده ديال لي بروتيين اللي كاينين في لونفلوب، بحال شي سارود كيحل الباب ديال الخلايا. فاش كيدخل الفيروس كيلوح داك لو باتريمون جينيتيك وكيدخل النواه ديال الخليه فين كاين لا دي ان ديالنا. دوكو الطريقه ديال الخدمه ديال لي سيلول غادي تبدل وغادي تولي كتنتج لينا دي فيروس بحال داك الاولاني اللي دخل حتى كتموت. بطبيعه الحال جهاز المناعه ديالنا فيه كاع داكشي اللي خاص باش يتنتجوا لي زونتيكور اللي هما الاجسام المضاده. هاد لي زونتيكور كيحاولوا يخسروا داك الفيروس وما يخليوهش خدام. بين قوسين، فاش كتمشي وكتلصق في البروتين ديال الفيروس وهذا الشيء كيمنعو انه ينتشر وكيمحيه من الكون. ولكن فاش كيكون الفيروس قاصح وما كيتفاكش بحال كورونا، ولا فاش الجهاز المناعي ديالنا كيكون ضعيف، ديك الساعات كنلجؤوا للفاكسان باش نوجدوا دوك لي زونتيكور. داكشي علاش كندخلوا للكور ديالنا واحد العينات من الفيروس فاش تيكون ضعيف، وبيان سور ديك الساعات تيكون ديما هاز لي بروتيين ديالو في لونفلوب. اش كيوقع؟ الاجسام المضاده كيتنتجوا وكيمشيو يتفيكساو في البروتيين، يعني فاش غيجي الفيروس تاني يدخل للكور غادي يلقى واحد الجيش ديال لي زونتيكور غادي يدوروه وغيفضيو معاه. قبل ما ندوزو للانتيليجنس ارتيفيسيال خصنا نطرحوا واحد السؤال ونعرفوا كيفاش كيتصنعوا لي فاكسان. بطبيعه الحال كاينين بزاف ديال الطرق اللي نقدروا نستعملوهم باش نقادو لي فاكسان. مثلا نقدروا نشدو الفيروس ونعرضوه للحراره ولا دي برودوي شيميك ومن بعد كيموت. فاش غيموت كيبقاو لينا دوك لي بروتيين اكسترن غادي نجمعوهم ومنهم كنقادو الفاكسان. طريقه اخرى هي نشدو نيشان داك الفيروس بلا ما نقتلوه ونجمعو منه البروتيين ونحطوهم في واحد الفاكسان. الطريقه الثالثه واللي اخترعها لوي باستور هي نخليو داك الفيروس يضعف بوحدو مع مرور الوقت تيتقاداو ليه، وديك الساعات كتمشي ليه ديك القوه الفيروسيه مي كيبقى شاد بيان سور شاد دوك الخصائص المضاده. من بعد كنستعملوه هو نيت كفاكسان. كما لاحظتوا الصناعه ديال لي فاكسان لا علاقه لها بالصناعه ديال الادويه، حيت هي بيولوجيه ماشي كيميائيه. داكشي علاش راه ما نقدروش نقولوا باللي الانتيليجنس ارتيفيسيال تقدر تخرج لينا دي فاكسان، حيت راهم مصنوعين من دي فيروس براسهم، يعني من الطبيعه، يعني من واحد لو تروك كي ني با ارتيفيسيال ماشي اصطناعي. ولكن الانتيليجنس ارتيفيسيال تقدر تعاوننا في الصناعه ديال واحد المواد اللي كيتسموا لي زادجوفون، واللي هي بحال واحد المكملات كيميائيه اللي تقدر تخلي داك الفاكسان اكثر فعاليه. ولا نقدروا نتنبؤوا كيفاش داك الفيروس يقدر يتطور من هنا لقدام. يعني كاين بزاف ما يدار مع الانتيليجنس ارتيفيسيال. كيفاش؟ هادشي اللي غادي نشوفو دابا. باش نوضحوا القضيه، داكشي اللي كيسميوه الناس الانتيليجنس ارتيفيسيال لي بروفيسيونيل كيسميوه ماشين ليرنين ولا ديب ليرنين، اللي بفضلهم لا ماشين تتعلم تدير دي طاش بحال تقدر تميز بين الوجوه من بعد محللات بزاف ديال لي دوني متعلقين بهاد الوجوه. في الحاله ديال كورونا فيروس نقدروا نعطيو السيستم دي دوني على الناس اللي فيهم هاد الفيروس، بحال العمر ديالهم، الجنس ديالهم، ولي تريتمون اللي داروا كونتر هاد الفيروس، واش تشافوا من بعد ما داروا هاد لي تريتمون ولا لا.
من بعد نقدروا نتنبؤوا بالافيكاسيتي ديال واحد التريتمون بالنسبه لواحد الشخص. من بعد غادي نستعملوا هذا الموديل باش نلقاو داك التريتمون اللي هو واعر من بين بزاف ديال لي تريتمون اللي هما عندنا. هاد ليدي كان دارها واحد المختبر استرالي في 2019 اللي لقى بالمساعده ديال الماشين ليرنين واحد لادجوفون اللي هو افيكاس بالنسبه للقاح ضد لاغريب. باش يوصلوا لهاد الريزولطا دازو من جوج ديال المراحل. اولا عطاو لواحد لا ماشين بزاف ديال لي دوني هيستوريك على اللقاحات ضد لاغريب ولا كومبوزيسيون ديالهم، كذلك لي زادجوفون اللي تستعملوا في هاد اللقاحات وشحال من واحد تعتق بهاد لي فاكسان. وهذا الشيء خلى ديك لا ماشين تتعلم كيفاش انها تتنبأ بالافيكاسيتي ديال هذه لي زادجوفون في هاد لي فاكسان. فاش هاد لي الغوريثم تدربوا مزيان خدموهم باش يشوفوا ليفيكاسيتي ديال بزاف ديال لي زادجوفون مقادينهم دي اورديناتور، وهذا الشيء خلاهم يزربوا في البحث ويقتصدوا. الاستعمال الثاني ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كونتر هاد الكورونا فيروس هو انها تقدر تتنبأ كيفاش هاد الفيروس يقدر ينتشر مع الوقت. كيفاش؟ الى حلنا لي دوني اللي كيجونا من لي زايروبور مثلا واللي هما كتار بيان سور، نقدروا نموديليزيو التدفق والحركه ديال بنادم من بلد لواحد اخر. دونك نقدروا نديروا دي موديل بروبابيليست باش نحددوا الامكانيه تاع واحد الشخص يكون مسافر وهو ديجا انفيكتي. دونك هاد السيد هذا اللي مسافر غادي يعادي ناس اخرين واللي هما مسافرين ويقدروا ينقلوا الفيروس لبلادات اخرين. هاد الشيء غيخلينا نعرفوا شحال من واحد اللي هو مصاب بفيروس في المغرب ولا في فرنسا ولا في امريكان ولا في غيرهم، يا اما دابا يا اما من بعد شهر من بعد 3 شهور من بعد عام اتسيتيرا. هاد لي موديل بروبابيليست نقدروا نعدلوهم بدي الغوريثم دوبتيميزاسيون اللي غيقارنوا لي ريزولطا اللي عطانا الموديل مع لي ريزولطا ديال داك الانتشار الحقيقي ديال كورونا فيروس، واللي غيخلي من بعد دوك لي بارامتر ديال هاد الموديل بروبابيليست بيان سور باش يوليو تقريبا بحالهم بحال لي دوني اللي تعطاوهم، يعني بحال لي دوني ديال الانتشار الحقيقي ديال الفيروس. هاد الشيء هو اللي يقدر يخلي كل بلد انه يتنظم اكثر ويكونوميزي في بزاف ديال لي دومين. دونك هادشي كامل مديور باش ينقص الانتشار ديال الفيروس وتهبط ديك لا كورب ديال البروباغاسيون ديالو، باش نقدر من بعد نسيطروا عليه ونلقاو واحد الفاكسان اللي يقدر يعتقنا كاملين. تهلاو.